شيء مهم انه مازا يمس الكره. ممتاز مازا، ممتاز مازا، مازا ممتاز، ممتاز، ممتاز. والهدف الاول للمنتخب عن طريق شيبي. اي بداية مثاليه، اي بداية مثاليه، اي بداية مثاليه. مازا. السؤال المطروح، مازا كنا تكلمنا عليه حوار. صحيح. يزيد كان طرح سؤال، est-ce que يقدر يكون يعني chapeau bas والله. على كل، خليني نكمل التعليق، خليني نكمل التعليق رشيد مالك. سامحني. على هذا التدخل، بداية موفقة للعناصر الوطنيه، تمريره مليمتريه وربما في وضعية تسلل. mais اليد. يا ممكن، لا لا. تحتسب اليد ديالك. ما اليد، je pense pas، ما نظنش. نص ال court تاعو hors-jeu، نص ال court. لكن قلنا أن هذه الكرة تعطينا ثقة بإمكاننا نسجلوا الأرجنتين oui. بميسي أو بدون ميسي. تفضل. تكون سانتا réussite عند اللاعبين تاعنا. كمال فريق الارجنتيني. حذري، حذري أمير، حذري، حذري، حذري. كرة ليونيل ميسي، حذري، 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 حذري. معروف بالاستحواذ فريق. حذري، والهدف الأول ليونيل ميسي. intervalle، intervalle هنا، ال intervalle هنا، الوسط ما خدمش خدمته، ما خرجش. نفس الهدف اللي سجلوا ضد l'Honduras. لا، نفس الهدف، ولكن خويا مالك هنا ال milieu terrain وراه هنا ال pas sur le porteur du ballon، عطاولو كيما يحب. ميسي شوف. Non, non, je parle pas de ميسي اللي عطى ميسي يا استاذ. بالك سهلة بتاع الدفاع. Une passe, il a éliminé. مليحة مليحه. Deuxième balle. حذري، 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 والثاني. جوليان الفاريز. ميسي. ميسي، oh là là là، البرغوت. Doublé. Deuxième ligne, deuxième ballon ما لعبش. بصح ماشي Ah oui, c'est ça. دير لها دي زيدان. ماشي زيدان يا زيد. Puissant. ماشي زيدان يا زيد. خطا هذا، خطا. لا لا لا، d'abord في ال deuxième ballon ما كانش في وسط الميدان. Mais وسط الميدان، سبحان الله العظيم. معاك، راني معاك، بصح la prise de main تاعو. لا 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 لا، والله غير والله ما ال gardien، c'est une balle très difficile. دوك نشوفوها، دوك نشوفوها. C'est les défenseurs راكدين ماشي. Côté ضربوا فيه. شوف ها، شوف ها، شوف déjà لهنا غلطه كبيره، شوف. خلاها بالغالي. خلاه. Ouais, deuxième شوف ballon. لهنا، شوف لهنا. Deuxième شوف ballon. ورا من ال milieu. تيري، شوف. قويري اخي، قلنا باش يولي، هاو ما ولاش. اخي قلنا دربوا قويري باش يدافع، هاو ما دافع. شو دير، شوف. زاد ضربها، انا خطا تاعو. الحارس درغب. هذا خطا تاعو خويا العزيز، prise de balle تقول هذه. Pour ما كاش خطا. سبحان الله. ما سمعناش. ماشي ال gardien. هذيك هذيك. لا لا، غلطه تاع زيد. Ah, à ce niveau-là, à ce niveau. À ce niveau. ليونيل La ميسي. Couverture à droite ما حذاري، حذاري، الفاريز، الفاريز، ليونيل ميسي، حذاري، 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 والثاني. اوه. Trois buts. ميسي، hat-trick، hat-trick، trois buts ميسي. هذا الثالث لصالح المنتخب الارجنتيني. Et de quelle manière. اول رجل يسجل هاتريك في المونديال هذا الموسم. بصح.